الكبيدات ديالي، شوفوا شنو بغيت نوريكم. شوفوا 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 شنو بغيت نوريكم. شوفوا انا لبست غير جليليبه هكا ف le noir باش نوريكم هذا، لان هذا تيجي مع يمكن لك تلبسيه مع قفيطن هكذا sans manches اولا ب les manches اللي بغيتي. الا كنتي بغيتيه يكون بلدي 100% لبسيه مع قفيطن هكا كيف قلت لك بالكميمات ولا بلاش، او لا بغيتي تلبسيه رومي كتلبسيه مع الجين مع التايور مع كل وحده وكتلبسو بطريقتها. انا حاولت ما امكن انني انا بغيت غير نوريه لكم هو، لان تسنيتو عرفتو راه ما نقولش لكم هذا شحال ديال الوقت خدا وشحال ديال العقيق خدا. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. شوفوا شفتوا، شوفوا الحاجة ديال الدار باينة والحاجة ديال السوق باينة، كلشي تيعرف. ها نتوما montage perlé، كله montage perlé. ها نتوما شفتوا حتى الكتيفات حتى التركيز حتى هو كله montage perlé. شوفوا لي هاد الرشيمه دايرها لتحت، دايرها لتحت. شوف شفتوا، انا كنت ديتهم لل centre بن عمر ما بقاو لياش. ها نتوما حتى الفتيحات حتى هما مخدومين. شتي الطريقة كي دايرة، الحاجة ديال الدار باينة باينة. ونوريكم بالنسبة للخدمة. ها نتوما، ها نتوما الخيط على 4. شفتوا ها نتوما، شتي الرشيمه كي دايرة. اللي بغى ياخذ الرشيمه مرحبا والف مرحبا. هاي شفتوا الحقيقة غزال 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 فنيون في الحس. الصراحة انا راه غير ديبانيتو بهادي، هو ما يتلبسش مع هادي، لا كيتلبس كي قلت لكم. شفتوا كيفاش زوين. كله montage perlé، كله les côtés كلهم montage perlé. ها انتم شفتوا، صبني ولبسي وعاودي صبني وعاودي لبسي. انا كنحماق على شي حاجة متيوله، شي حاجة متقونه، انا تتعجبني بزاف. حيدي اختي من هنا برزتيني. voilà ناخذ راحتنا شوية. حتى الفتيحات حتى هما مخدومين. حضاري لابسه وعارفه راسك شنو لابسه. نلبس لكم حاجة اخرى. شوفوا انا عاوتاني لبست هذا بهذه الطريقة هذه، لبستو مع الجين، ولكن بيني وبينكم انا ما عجبنيش هكا انا ما عجبنيش هكا بالجين، عجبني مع le noir. تلبسيه شي حاجة كحلة لتحت هكا وتلبسيه معاه، انا عجبني اكثر هكاك، ما نعرف. المهم ربما هاد la chemise، ربما la chemise هي اللي ما جاتش معاه، ربما. ولا ما جاش معايا انا، ولا الله اعلم، ما نعرف. المهم هادشي اللي كاين. نتوما المهم انا كنحاول. نبارطاجي معكم على قد المعرفة ديالي انا. المهم الكيمونو واعر، كل وحده وكيفاش غادي تلبسو. المغربيات واعرات في اللبس، كل وحده غتلبسو بطريقتها. شوف فن. شوفوا لي هذا عجبني مع هاد الجين، هذا عجبني اكثر، لا مع الشكل ديال اللبسه، فهمتوا؟ دابا كل حاجة ومعايا اش كتجي. شفتوا هذا مع هاد اللبسه عجبني بزاف. هذاك le noir عجبني مع le noir لتحت، ويمكن تجين وتلبسي معاه شي حاجة في le noir الفوق. المهم انا نوريكم l'article وانتوما لبسوها كيف بغيتو. زوينة. ودابا يا الكبيدات خليكم مع التشكيلة الرائعة والرائعه جدا جدا ديال هاد الكيمونوات هادو. شوفوا معايا، شوفوا معايا الخديمه، شفتوا؟ فنين فنين فنين. كي قلت لكم كل وحده غتلبسهم بطريقتها، انا غير تنوريكم الكيمونوات كيفاش التلوينه اللي عندي والخديمه كيفاش خادماها، والبقية عليكم نتوما. وانا عارفه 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 العشاقات الغزالات راه كيجيو عندي المحل وكنتعرف عليهم pardon، وانا فخورة جدا. عرفتوا راه عندي شي كليانات، راه عندي شي حبابات، راه عندي شي غزالات، راه عندي شي فنات، دخليهم لقلبك وسدي عليهم، ما شاء الله عليهم، الله يحجبهم. وبالمناسبة كنشكر اي وحده، اي وحده واي واحد كلف راسو وعطاني شوية من وقته وخلى لي commentaire زويون، وشتي غير le fait انه يجلس ويعطيك شوية من وقته ويتفرج في الفيديو ديالك، يعطيه اهمية، هذيك في حد ذاتها راه شي حاجة كثيرة وشي حاجة كبيرة. شكرا لكم جزيل الشكر، الله يحفظكم والله يعطيكم ما كتمناو والله يخليكم ليا. شوفوا معايا كتزيدوا تحفزوني اكثر، واخا نكون كيف ما كنت كنلقى راحتي منين نمشي وندير شي حاجة جديدة ونفكر انني ندير لكم حاجة جديدة، كنحس بواحد السعادة ربي اللي عالم بها. نوريكم لوين اخر. شفتوا الخدمة كي دايرة؟ شوفوا لي الزين، شوفوا لي الزين، شوفوا لي الزين، الله. شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة. شوفوا هاد le vert مع هاد le bleu، اش نقول لكم، الذوق الرفيع، قمة الاناقة.